بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الناس اللي راكم تشوفوا في هذا la vidéo، مرحبا بكم ويعطيكم الصحة اللي درتوا الثقة فينا باش تنضموا معنا اللي يجمعنا VIP. هاد la chaîne اللي درناها لكم خاصة بالمصادر في مجال الخياطة، خياطة الملابس او les articles ولا اي حاجة في الجانب ولا في مجال الخياطة، سواء مصادر من جانب les ateliers، الورشات الخياطة، سواء من جانب تاع les fournisseurs تاع القماش ولا الحوانت اللي يبيعوا ال gros بالجملة القماش ولا détail. تاني كاينين عندك تاني مصادر تاع لوازم الخياطة، عندك مصادر تاع packaging، l'emballage، وعندك مصادر تاع studio shooting، وعندك تاني هدايا بزاف. راه كاين هنايا des formations اللي يعاونوك باش تدخل في هذا المجال، سواء من الجانب التسويقي، سواء من جانب صناعة المحتوى، سواء من جانب صناعة les vidéos créatives، يعني ال hook وما الى غير ذلك. عندك même راح نشرح لكم هنا في هذا الفيديو، تبعوا معايا ومرحبا بكم. نبداو باول حاجة، بسم الله الرحمن الرحيم، اللي هي ورشات الخياطة. واكبر مشكل يعانوا منه الناس في هذا المجال اللي هي ورشات الخياطة وال sourcing تاع ورشات الخياطة، مشاكل مع ورشات الخياطة. bon، هنايا واش راح نديرو؟ حنايا راح نختصروا عليك الوقت. في عوض ما انت تروح تحوس على ورشه ولا زوج ولا ثلاثة في ظرف تاع 15 يوم، سيمانه، وتكون بالسيف عليك تخدم معاهم، واش راح نديرو لك حنايا؟ راح نعطوك عدد كبير من الورشات، قادر تلقى 10، قادر تلقى 5، قادر تلقى 20، قادر تلقى 60 كاع. صاي، واش راح دير نتايا؟ في عوض ما تقعد 15 يوم وانت تضيع في وقتك تحوس على ورشه ولا زوج، تولي obligé عليك تخدم معاهم، راح في ساعه، تامن يكون تحط راسك في ساعة تدخل لل sourcing هنايا، تحوس على الورشات اللي قراب ليك في الولاية تاعك ولا في المحيط تاعك، قادر تلقى 10 ورشات في ساعه، تكونتاكتيهم par واتساب، تهضر معاهم وتروح تشوفهم تبع عينيك وتديسيدي مع من تخدم. في سيمانه قادر تبدا تخدم مع الورشة في عوض ما تضيع وقتك وجهدك ودراهمك وتولي obligé عليك تخدم مع اي ورشه. هنا راح تولي نتايا تا واش يكون انت تتقلش مع من تخدم بمختصر العبارة. bon، concernant les ateliers، راح تلقاهم على هذا الشكل كيما راكم تشوفوا هنايا. هنا راه كاين اكثر من 400 ورشه خياطة. صاي، راح تلقاهم مثلا كيما هكا، هاهم ليك هنا les numéros، الاسم تاعهم، عندك واش يخدموا و la quantité تاعهم. ça y est، bon، هذه la liste اللي رانا حاطينها الان. كاين une autre liste اللي فيها اكثر من 300 ورشه خياطة vérifiées، اسمع مليح، vérifiées بالصور تاع خدمتهم، تما زيادة على معلوماتهم، les pages، numéro واتساب، numéro تاعهم تاع خدمتهم. زيادة على ذلك راح تلقاهم vérifiés par les photos. ان شاء الله رانا نخدموا عليهم، راهم موجودين، برك عندنا مشكل شوية في les photos باش نستفوهم باش تكون عندكم l'accès spécial ليكم نتوما اللي راكم دروك تشوفوا في الاخر. هذا راح يكون offre spéciale ليكم، راح تلقاوها باذن الله، باذن الله ما نطولوش ونحطوه لكم. bon، concernant هنايا راه كاين 400 ورشه خياطة، ça y est، وعندكم تاني 300 ورشه خياطة vérifiées، تلقوها نفس هادو اللي راهم هنا، برك زيادة عدد ذلك الصور تاع الخدمة تاعهم. صح، قادر نفس الشيء تبعث لهم في الواتساب ويبعثوا لكم خدمتهم، تسمى نفس الشيء، نختصروا عليكم الوقت. bon، هذه concernant les ateliers. نروحوا القماش. القماش هنايا عندنا اكثر من 60 بائع تاع القماش بالجمله، سواء في بابا حسن، سواء في قسنطينه، سواء في باتنة. bon، beaucoup plus بابا حسن. تما imaginez نتايا تروح لبابا حسن تكون تلفت لك عند من تشري، هنا راح تلقى le sourcing، هنا راح تلقى نتايا قادر قبل ما تروح تخير عند من تروح، باش كي تروح ما تضيعش وقتك صاحبي ولا اختي، ما تضيعيش وقت. bon، راح تلقاهم على هذا الشكل، soit les cartes visite، soit la page فيسبوك تاعهم، soit les numéros. تما انت ولك الحرية كيفاش تهدر معاهم. هذه من جانب تاع القماش. نروحو للجانب تاع ال packaging، l'emballage، ثاني نفس الشيء، عندكم هنايا اكثر من 20 source تاع اللي عندهم packaging و l'emballage. باش نختصروا عليكم الوقت، نروحوا لوازم الخياطه، نفس الشيء، عندكم اكثر من 15 mercerie اللي يبيعوا لوازم الخياطة بال gros، prix شباب وسلعه شابه، ça y est، premium كيما نقولوا. يديروا même la livraison، تما من خيرة الناس اللي les merceries في الجزائر. عندكم تاني les studios shooting، تاني تقدروا تستعملوهم ب prix moins cher. عندكم ثاني حاجة واحدة اخرى هنا، احنا رانا عاطينكم قنوات تاع الجملة السلعة في الترك، تما وين يجيبوا الحوانت تاع الجزائر ولا les fournisseurs، les importateurs اللي يجيبوا السلعة تاع الملابس من الترك، هادو هما اللي يجيبوا عليهم. تما هادو واش راح يديروا؟ هادو يحطوا شهر قبل la saison، par exemple الشتاء حطوا la collection تاع الشتاء شهر قبل. تما imaginez انت يكون عندك دراية وعلم على السوق واش راح يدخل له شهر قبل. imaginez معايا هنا رانا سهلنا عليكم، حطيناه لكم كامل هنايا، زدنا لكم مصادر ثاني وحده اخرى قادر يساعدوكم. كاين تاع كيما اتولي في la Chine، الناس اللي تبغي تجيب الاخر كيما نقولوا ملهي، مصانع هنايا في الجزائر يخدموا quantité كبيرة، 5000 الف، 500,000 ويطلع. عندكم تاني même les cargos، واحد الكارغو اللي يجيب السلعة من الترك، d'accord. عندكم تاني حاجة واحدة اخرى زيادة نعطوها لكم تاني comme un cadeau، des formations. هاد les formations راح يعاونوكم بالبزاف. عندكم هنايا قرابة ساعتين على new marketing، صحيح، Gen Z marketing. عندكم تاني هنايا ساعة ونص على مشاكل ورشات، كيفاش نهربوا بالمنافسة، سكريبت هنا تاني اللي نقدروا نبيعوا فيه في العيد ولا في رمضان. عندكم تاني هنايا live فيه formation، استغفر الله يا ربي، درناها en live مع la communauté تاعنا، فيها ساعتين على كيفاش نديرو كتابة اعلان، ال copywriting. احنا شرحناها لكم هنايا بكل اختصار، تما اي واحد ما يعرفش كيفاش يكتب النص تاع الاعلان، الفيديو الاعلاني تاعه، هنا راح جبنا لكم خبيرة في كتابه الاعلانات، copywriting، تخدم مع الخليج، تخدم مع الجزائريين، دارت لكم formation هنايا كيفاش تخدم السكريبت ولا الفيديو الاعلاني تاعك باش يبيع لك. هادو trois formations. زيادة على ذلك واش درنا لكم؟ زدنا لكم formation جديدة في ال hook، oui، 3 secondes الاولى تاع la vidéo درنا لكم عليها formation، راهي هنا مقسمة، تقرا مليح كيفاش تخدم hook ي attirer l'attention تاع الناس وتحبس وتشوف la vidéo تاعك، راح تجيب لك مشاهدات تستعملها في الفيديو créatif تاعك اللي تبيع به ولا في المحتوى تاعك. درنا لكم هنايا 3 سوايع تاع formation، راح تقرا 3 secondes في 3 سوايع، imaginez معايا. زيادة على ذلك واش درنا لك؟ درنا لك هدية كيفاش خدمنا hook باستعمال واش قرينا، وجاب لنا résultat vrai شابة بزاف، قريب 50% hook rate. صاي كيفاش خدمناها، كيفاش جبنا سكريبت اللي خدمنا به، وكيفاش خرجنا ال hook. صاي ونزيدك حاجة واحدة أخرى، عطيتك هنايا أكثر من 50 ولا أكثر من 40 idée تاع فيديو إعلاني ولا محتوى ولا فيديو خاص بال créatif في المجال تاع الملابس. تما هنا راح تقرا la formation وراح تشوفها هنا مطبقة في les reels، وجايبين نتيجة وجايبين des vues بزاف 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 شابين. تما هنا راح تقرا و même temps راح دير تغذية بصرية وتدي les idées. imaginez معايا درت لك كاع هاد خارطة الطريق وحطيتها لك في جمعنا VIP 1.0 nouveau mise à jour. يعني قعدنا في مرحلة تاع test تاع عام باش خرجنا هاد le sourcing. تما قبل عام كان فيها اكثر من 300 abonnés، والان رانا درنا nouveau mise à jour فيها 62 معنا كيما راكم تشوفوا هنايا. ونزيدك حاجة اخرى، راح نعطيك communauté تاني تقدر تفيدك باذن الله كي تدخل معنا. soit تحتاج حاجة في القماش، test على les ateliers، تمد رايك، question على القماش، تحتاج حاجة في فيسبوك Ads ولا تسقسي هنايا. المهم عندك تاني des lives راه مسجلين، رانا حاطينهم في la communauté، و la communauté فيها اكثر من 300 شخص تاني يقدر يكون en contact معاك باذن الله. وان شاء الله نزيدو نديرو des lives كي تكون معنا في يجمعنا VIP. ان شاء الله نكون ما طولتش عليكم وشرحت لكم بالتفصيل واش راح تلقاو معانا في يجمعنا VIP كي تدخلوا معنا في الاشتراك تاعنا. Bon، الاشتراك ماناش دايرينه شهري، تما تخلص une seule fois وتبقى معنا مدى الحياة، واي mise à jour راح تلحقك انت الاول. سلام.